بابا كان معه حق، صعب كتير إنه ألاقي صديق مثلك. ما رح أسمح لحدا يأذيكي، أنا رح أنقذك من هالمشكلة، ما رح يأذوكي. هلأ صار وقت المفاجأة هير. رح فاجئها وأقدم لها المزرعة كهدية. انتو رح تساعدوني، لازم تكون مفاجأة كبيرة. من بعد إذنكم كلكم. اليوم أنا قدرت أعرف معلومة عن ابن عيلة أتوال، وهي المعلومة كتير مهمة. يا ترى عن شو بدها تحكي هالبنت هلأ؟ هذا اللي كنت خايف منه. بصراحة الشيء اللي عرفته أنا ما بقدر أخبيه عنكم أكثر من هيك. شو؟ بطاقة الذاكرة اللي عم دور عليها معايير. هلأ كل اللي بدي قلكم إياه موجود على هي البطاقة، وهلأ رح تشوفوا كلكم. إذا بتكتشف الحقيقة تبع موت ناينة كل شي رح يخرب وحياتي رح تتدمر على الآخر. كل اللي عملته رح يروح على الفاضي. هي الطريقة الوحيدة حتى أحط حد للقصة. برجع معك. لو سمحت. ليش عم تدفش؟ شوي شوي. شوفي ليش خلينا نروح. أنا لازم لاقي هير لو شو ما كان الثمن. هذا الشيء شو صاير؟ ايه مثل ما بدك. خلينا يكون أحسن. إذا عيطت هلا أكيد رح يقوص على هير فورا. شو صار؟ مو معقول، مين اللي قوص؟ يلا يا جماعة خلونا نطلع، المكان صار خطير كثير. يلا بسرعة خلونا نطلع. يلا الكل يطلع من هون بسرعة بسرعة يا جماعة، ما لازم يضل حدا هون. ليش ما في أضوية؟ حدا يشوف شو القصة. شو؟ أنسى هير! وأخيراً قدرت أخلص من هير. كولديب! استاذ كولديب، افتح عيونك. كولديب، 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 ما رح يصير لك شيء. كورميت، لاقي معك منديل؟ حدا يعطيني شافة قماش، لازم وقف النزيف. مو معقول شو اللي عم بصير. رح ورجيكم إذا ابني بيصير له شيء. لا تغمض عيونك، أنا رح آخرها بالدنيا على راسكم. لا تغمض عيونك يا كولديب. سوراج سينغ، اتصل بالإسعاف. يلا بسرعة لو سمحت، دق للإسعاف. ألو، بعتوا سيارة إسعاف على بيت أتوال. كولديب، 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 اطلع هون، ما رح اسمح يصير لك شيء. انت حتكون منيح، بس خليك عم تطلع فيني، طلع فيني كولديب، كولديب، لا لا تروح كولديب. جانيل ابني وين رحت؟ تعال بسرعة لهون، في حدا قوص على أخوك. هير، لو انت ما حاولتي تلعبي معي هي اللعبة كنتي لساتك عايشة عادي. وهلأ أنا رح أنزل لتحت وأعمل حالي عم ببكي على موتك وواسيهم لأهلك. كولديب اسمعني ابني، ابني ما لازم تستسلم، انت ابن عيلة أتوال، انت لازم تتحمل هالوجع، هاي الرصاصة مستحيل تقتلك ابني. تحمل يا روحي. هو كثير عم ينزف، لازم ناخده على المشفى. ابني يلا بسرعة. كولديب؟ أخي! خذ نفس ابني. كولديب أخي. أخي لا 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 لا. جانيل، لك وين الدكتور؟ جانيل امسك حالك، لا تفقد أعصابك هيك. أخي كولديب تقوص يا تيجي. تعمل هيك، خلص اتركه. أنت لازم تخلص، أنت لازم تعمل شيء. يلا جانيل. ابني حبيبي يا روحي. كولديب ما رح يصير شيء، تحمل بترجعني. كولديب ابني، كولديب تحمل شوي. كولديب فتح عيونك. استعجل شوي. كولديب لا تخاف، قربنا نوصل، خليك عم تقاوم. أمي نبهتني وقالت لي إني إذا بفقد أعصابي مرة تانية رح تعصب مني. كولديب شو صار يا ابني؟ أنا ليكني جنبك، يلا احكي لي ليش هيك صار؟ أمي. كولديب لا تحاول تحكي أي شيء هلا. جيت بترجاك أسرع شوي. لك يلا استعجل شوي. ليكي اليوم كانت بداية لحياتنا الجديدة هير، وهلأ ما لازم تكون هي النهاية. هير أنا ما بدي موت هلأ. هير كولديب ساعديني. كولديب أنا سبق وقلت لك لا تحاول تحكي أي شيء هلأ. أنسة هير ديري بالك عليه، لا تخليه ينزف أكثر، خليكي كابسة على الجرح. أنا بتمنى إنه ما يصير شيء على كولديب. كولديب كان عم يحلم بحياته الجديدة اللي رح يقضيها مع حبيبته.